قصيدة للشاعر محمد بن قحاز الشمراني، أداء صوت شمران. حداني على الونات طيف الغضي والقه، تذكرتها والعين هلت غلاماها. ذكرت المفارق يوم حرق صبع يمناه يخاف العواذ اللي تولاه بحكاها. حداني على الونات طيف الغاضي والقاه، تذكرتها والعين هلت غلامها. ذكرت المفارق ومحرق صبع يمنى يخاف العواذ لا تولاه بحكاها. ذكرت العيون السود تحت الهدب ضحكوا. يودع بعين سؤال لقلبي وسواه. وانا ما قدرت اشيح بالوجه لاجل ارضاه. خليت رجلي تاكس السير بخطاها. توالت عبايرنا ونعيني لاقى الفرقا. فلا يا حمام الدوح يا من سجع بغنى، ليا جيت ديرتك كامل الوصف وحماه. فسلم على روحه وقال مستحيل انسى. وقال لا تذكر صافي الود وملاها. خوي الهموم اللي من سنين ما خلا، من